عبالي مسوي. لا لا، ما اريد شاي، عادي اشرب بيبسي. هذا بيض انا اخذت منه. تاكلون؟ تاكلون؟ تاكلون لو لا؟ الف عافية، الله يعافيكم يا عمري. بدون بصل، وينك واحد ياكل بصل من الصبح؟ اي شيء. اي واحد، اي واحد. اي شيء. شيء سدي الموبايل، راسي يوجعني يما. هذا الميرند احسن. عجيب ليمون ولا طيب؟ اي هذا ليمون. هاك شيشين، هاك شيشين، هاك يعصر لي ليمون حتى تروح الزفاره مال البيض. اعطينا خبزه شون، اعطيني قرصة خبز خلينا نتريق. سووا المكان خلينا نقعد هنا. ردوا وخر هاي التفاحة اللي عاضينها وداوا عليها الدود. وخروها، منو عاض التفاحة وذباها هنا؟ ادلنا لهناك خلينا نقعد. شطيج ماكو مكان اقعد؟ يلا عمي ظل قاعدة بمكان احسن. شو اسوي؟ يغرى افتح الخبيز شاطير كم يدعي. والله ما طير، صار لنا ليمون على البيض. رندا دني لوراك خلينا نقعد بالقاع. ما اعرف قاعدة على الكرسي واكل انا، اصير اعلى من نعمه الله. واخري اقعد بالقاع مثل البشر واكل. واخري قدر دني لغاده خلينا نقعد. والله ازدحام، خو مو ازدحام. اثرت هوا دني. بلا تقول جابوا نضيق مال القاع. الدني يابا، الدني الدني. الله اكبر. انت بتقوم؟ واخر شلوني منها احط العين بالبيت. اي انا قاعدة على الكرسي والطاوه حاطينها بالقاع، شلون اكل بس قلت. يطلع. شو طالع بالكرتله؟ ما لا. كيف يطلع عليهم؟ انا راح اسوي لفه هاك. يلا اي في الموبايل وكله خلص اكل والنوم روح للموبايل، ما شارد الموبايل منك. عيد بالموبايل وعيد بالاكل. تردين رنده تاكلين؟ ايه انت من هذا. هاك هذا.